السلام عليكم الاخوان والاخوات والحباب والاصدقاء. المهم اليوم بغيت نشارك معكم واحد الكاسكروط وقت البرد دابا، يعني كنحتاجوا بحال هاد الكاسكروطات، المسمن، الحريره على حقهم وطريقهم. مسمن معمر كيجي غزال. البنات اللي بغاة وعجبو راه يدخل القناة ديالي، كاين عندي بالتفاصيل، كيجي زوين وما نعاودش لكم عليه، كيجي مقرمل والوليدات كيحماقوا على هذا المسمن اللي كيكون معمر. وقلت علاش اليوم ما نشاركش معكم هذا الكاسكروط ديالي، واللي بغى هذا المسمن ديالي وهذا الكاسكروط اللي انا دايرة اليوم يدخل عندي القناة، راه كاين بالمقادير وبالتفصيل، ونتمنى يكون عجبكم. بغيت زعما غير نشارك معكم اليوم اشنو وجدت. درت المسمن معمر ودرت واحد الحريره ما نعاودش لكم عليها، جات غزاله واحد الحريره ما شهيتكم فيها. حريره بالحمص والعطريه والربيع الكرافس بالتقاليد ديالنا المغربية كلها. وانايا الطريقة اللي كندير وكتعجب الناس بزاف هي تا كطيب الحريره، كطيب طياب كله مزيان، وعاده كنضيف ليها واحد شوية السمن هاد الحريره كما غيبان لكم هنايا، وكنحرك السمن مزيان، وكنضيف لها واحد الزلافه يعني كبيرة شوية ديال الربيع وديال الكرافس. صافي غير كنضيفها غير واحد 3 دقائق ولا مع 4 وكنطفي عليها. وحتى الحريره كاينه في القناة ديالي شهيوات فريدة خانو. نتمنىكم لا عجبكم هاد الكاسكروط ديال البرد تدخلوا تشوفوا المقادير والطريقة ديال المسمن والحريره في القناة ديالي. وشكرا لكم بزاف اللي متابعين القناة ديالي واللي كيشاهدوا ليا، والناس اللي جدد مرحبا بهم. وما تنسوش تدعموا فريدة خانو باللايك والضغط على الجرس. وشوفوا هاد الحريره كي دايرة، هاد الحريره بالحمص والكرافس والربيع كتشهي.